اخلاص سو قربانی کرای مرد مسلمان تم شوق سے قربانی کرو بندہ رحمان تم شوق سے قربانی کرو بندہ رحمان یہ حکم خدا سورہ کو سر دیا ہے یہ حکم خدا سور سر میں دیا ہے یہ سنت ہی بڑا ہی مو کیے قدرت رحمان دس سال مدینے میں تے مے خدا ون

ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أي فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسل الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا وقمرا منيرا اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكر اسم الله "ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة، على ما رزقهم من بهيمة الأنعام". وقال <applause> <applause> النبي صلى الله عليه وسلم: آكل الربا وموكله، وكاتبه وشاهديه وقالهم سواء او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على